مكونات الساندوتش برجر مشوي جاهز، تركي مدخن، مايونيز ومستردة وكاتشب، جبنة تشيدر مبشورة، وشوية بصل أخضر متقطعين كويس، خس، فلفل ألوان، وحلقات طماطم. هنبتدي أول حاجة هنخلط الجبنة مع البصل مع المستردة. نقلبهم. دول أول حاجة نحطهم في ساندوتش. من فوقيه التركي. بعد كده نحط حلقات الطماطم، برجر، فلفل الوان، ناخد معلقه كاتشب نخلطها مع المايونيز، عليه الخس.